التحكيم موجه جدا جدا جدا، والبنا كان اولى ان هو ما يحكمش الماتش. طبعا طرد من وحي الخيال. دلوقتي انا يعني ايه موجه يا استاذ احمد؟ موجه يعني ايه موجه؟ يعني ادوا الدوري الاهلي وخلاص. طب بأمارة ايه؟ بأمارة اللي حصل النهارده، الكوارث حصل النهارده. انا دلوقتي انا ما قطعتش بس انا عشان بس الدنيا اكمل. طب اتفضل. ايوه اتفضل ده رايي يا فندم، ده رايي. انا دلوقتي هضرب معلش يعني كابتن فتح الله بعمل له كده. اولا ده مش رايي، ده مش باخد ده اتهام، ده بتتهم. الراي مختلف عن كده، انت بتتهم تقول الاهلي موجه، ادوا الاهلي الدوري للاهلي وخلصونا، ده اتهام. نكمل معاكم. معرفش انت تدي لمحمود فتح الله ايه؟ كويس. ايدي مفروده، هتيجي في وشه ازاي؟ لازم تبقى كده. احمد توفيق كانت ايده كده. بتشوف يا عالم في ايه؟ يا عم الاهلي وفرقه وبتاخد افريقيا وبتكسب زي الفل. ايدي لو مفروضه هتيجي في وشه ازاي؟ والله ايده كانت مفروضه وجت في وشه من ناحيه الكوع، يعني جت في وشه من ناحيه الكوع عادي. هو حط الكوع وهو فارد ايده، حط الكوع ضرب الراجل بكوعه، بس هو ايده مفروده. اه طبعا اخطر انك تعمل كده، لكن ايده مفروضه